السلام عليكم البنات، نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم عندي في القناه. اليوم البنات كانت عندي واحد الطلبيه اللي فيها صابلي ديال الاسبوع، فحبيت انني نشاركها معكم ونتقاسم معكم طريقتي في الخدمه وكيفاش كننظم وقتي يعني بلا ما كنتعب بلا ما نرهق روحي. وغادي نحاول كنشارك معكم كاع المراحل اللي كنمر بها يعني في الخدمه ديالي. وغادي نتقاسم معكم ايضا الثمن ديال هاد الصابلي هذا والعدد ديال الحبات شحال خرج لي. كانت عندي هنايا في هاد الطلبيه 3 كيلو ديال الصابلي الخاص بالاسبوع، كيلو ونص من كل نوع. كانوا عندي هنا غير زوج ديال الانواع اللي خدمت كيلو ونص من كل نوع. ما تنساوش الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديالي تابوناو معايا في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد من عندي ان شاء الله. وبقاو معايا دابا باش غادي تشوفوا المراحل كلها اللي غنصاوب بها هاد الصابلي هذا. بالنسبه للبنات لهاد الصابلي هذا فكنحتاج فيه العجينه ديال الصابلي المعتمده عندي اللي كنحتاج فيها 250 غرام ديال الزبده، جوج كيسان ديال الزيت، جوج السكر، جوج معالق ديال العسل وربعه ديال البيضات، والنكهه كتبقى على حسب الذوق. بالنسبه للصابلي فانا راه سبق ليا وشاركته معكم واحد الصابلي اللي كيجي ناجح ومعتمد عندي، يعني كنخدم به جميع الطلبيات والحمد لله ما عمره وحش مني وما عمره يعني يعني تقلص اولا تبدل اولا تغير الشكل ديالو. وهذا هو الصابلي يعني اللي كنلقاه الحمد لله مربح يعني في الثمن، كيكون اقتصادي وكيكون عندك كيعطي واحد الكميه كبيره تبارك الله ما شاء الله. بالنسبه لهاد العجينه هذه فكيف ما كتشوفوا فيها ديال 250 غرام ديال الزبده فهي كتعطيني 4 كيلو ديال الصابلي بريستيج، وكتعطيني 3 كيلو ديال الصابلي ديال السبوع، لان الصابلي ديال السبوع فكتكون فيه لاباط وشوكولا قليله يعني ما كتكونش فيه الفينيسيون بزاف. اما بالنسبه للصابلي اللي كيكون فيه فينيسيون بريستيج كيكون فيه الشكلاط بزاف وكتكون فيه فينيسيون بزاف فكيعطينا يعني الميزان كيكون وافي تبارك الله. المهم بالنسبه لهاد العجينه فكيف ما قلت لكم كنخلطوا هكذا يعني الزبده مع السكر مع الزيت، وكنضيفوا البيض اخر مرحله كنضيفوا البيض وكنضيف النكهه، ومن بعد كنبدا نضيف الدقيق شويه بشويه حتى كتجمعي لي العجينه ديالي. غادي نترك لكم الرابط ديال هاد العجينه هادي لتحت في صندوق الوصف باش اللي مازال ما شافهاش يرجع يشوفها، باش تستافدوا هكذا من طريقتي في الخدمه ومن العجينه اللي كنخدم بها الطلبيات كلهم. هنا بعد ما كنجمع العجينه ديالي فكنطلقها ما بين زوج ديال البلاستيكات، كنبدا نورق فيها كيف ما كتشوفوا معايا على هذا السمك هذا. بالنسبه لهذا الصابلي هذا فكنحاولوا اننا نخليوه واحد شويه غليظ ما كنرقوش بزاف، لان غادي تكون عندنا لاباط وشوكولا وإلا رققناه بزاف يعني ما غاديش يجي الشكل ديالو زوين وغادي يجي رقيق بزاف. صافي هنا من بعد ما كنورق الصابلي ديالي كنتبعوا بهاد زوج ديال الاشكال ديال المراشم اللي غادي نخدم بهم. هاد الشكل هذا ديال البوسات والشكل الاخر هو ديال هذاك الشكل اللي كيكون بحال الشكل ديال العود اولا المهد. صافي من بعد ما كنطبعهم كنديرهم هكذا في واحد الصينيه ديال الفرن اولا واحد الصينيه ديال الفرن. ومن بعد من قبل ما كنديرهم يعني في الصينيه ضروري ما كنفرشوا له اما الورق ديال الفرن اولا كندهنوا الصينيه ديالنا بواحد شويه ديال الزيت. انا كنفضل انني نفرش له الورق ديال الفرن، كتكون هكذا خدمه نقيه وكنضمنوا انه غادي يبقى لنا الصابلي هو هذاك، يعني ما غاديش يتحرق لنا من التحت اولا يعني يلصق لنا فيه شي حاجه ولا. المهم صافي كنستمر بهذه الطريقه هذه فكيف ما كتشوفوا معايا. ومن بعد كندخل الصابلي ديالي للفران على درجه حراره اللي كتكون متوسطه، يعني كنديروا له واحد النار اللي تكون مهيله، يعني ما كنجهدوش عليه وكنخليوه يطيب على خاطرو باش يعطينا واحد اللوين زوين وكيعطينا واحد القرمشه وكيجي مذهب، يعني ما تفوتوش فيه الطياب. وبالنسبه لذاك اللوين اللي كيجي مذهب هكذاك فداك اللون راه كيعطيه لنا العسل. هنا فين كيجي الدور ديال العسل باش كيعطي لنا داك اللوين اللي زوين. المهم غندخل الفران ديال الصابلي ديالي عفوا للفران ومن بعد غادي نرجع معكم. هنا البنات من بعد ما خرجت الصابلي ديالي من الفران فكيف ما كتشوفوا اللوين اللي كيعطيني كنعطي له هكذا الوقت في الطياب وكنبقى مقابله الفران. يعني ملي كديروا الصابلي في الفران فضروري ما تقابلوه وتعطيو له وقته باش يجي الطياب ديالو مذهب. بالنسبه للتزيين فانا غادي نحتاج لاباط وشوكولا، غنحتاج اللون الابيض واللون البلو سيال اولا الشيبي، يعني هادو هما الالوان اللي كانوا عندي في هاد لا كوموند هادي. السيده اللي طلبت مني هاد لا كوموند هادي بغات هاد جوج ديال الالوان
الوان هما اللي بغاتهم في هذا الصابلي هذا. بالنسبه لاباطو شوكولا حتى هي راه عندي في القناه، راني ديجا حطيتها معكم في القناه، غادي نترك لكم الرابط ديالها لتحت في صندوق الوصف. غادي نحتاج سكر كلاصي اللي غنرش به البلون دو طرافاي فاش غنورق هاد لاباطو شوكولا، وغادي نحتاج بطبيعه الحال المراشم اللي ديجا طبعت بهم، وغنحتاج واحد المراشم داك الصغيور اللي كنزينو به، وغنحتاج العقيق الفضي هو اللي يعني غنزين به الاشكال هادو اللي عندي هنا. كيف ما كتشوفوا معايا كناخذ لاباطو شوكولا، كنبدا بالبيضاء كنورقها. المهم كنبداو نرققوها من بعد ما كنرشوا الطاوله ديال العمل ديالنا كنرشوها بالسكر كلاصي، اما كنستعملوا سكر كلاصي اولا كنستعملوا النشا. ومن بعد كنبدا نطبع هاد الاشكال هادو اللي عندي. فكيف ما كتشوفوا معايا ملي كنكون كنطبع كنطبعهم، وفي نفس الوقت انا كنبدا نضغط على داك المرشم باش يعطيني الشكل اللي انا باغياه في هاد الموتيف هذا. المهم من بعد ما كنطبع هاد الشكيلات هادو اللي عندي، فانا كنخدم مرحله بمرحله، كنبدا نطبع هاد الاشكال كلها وكنحطها يعني كاع الكميه اللي غنحتاجها كنطبعها وكنحطها على جنب. ومن بعد عاد كنبدا يعني كنبدا نلصق وكنبدا نفيني. يعني ما كنخدموش الا بغيتو تخدموا نتوما مرتاحين ما كتخدموش هكذا وحده بوحده، يعني مثلا كطبعي وحده وكدوزي باش كتفينيها ومن بعد كترجعي تطبعي وحده ودوزي تفينيها. من الاحسن البنات تخدموا بهذه الطريقه هذه اللي قلت لكم. هنا عندي الجلوكوز والناباج، نسيت ما ذكرت لكمش في الاول، هو اللي غنلصق به هذا الصابلي هذا ديالي. كناخذ الصابلي وكندهنو بالناباج والجلوكوز، ومن بعد كنلصق فيه هذوك الشكيلات اللي عندي هنايا اللي طبعتهم معكم. بالنسبه لهذا التزيين هذا فكناخذ واحد شويه ديال العجينه الزرقاء اللي سبق ليا، يعني ورقتها حتى هي خديت منها واحد شويه. ومن بعد كنبدا ندهن بالناباج والجلوكوز هذاك المكان اللي غنلصق فيه هاد الوريدات هادو، وكندير هكذا واحد 3 ديال الوريدات. يعني كيبقى التزيين كيبقى اختياري بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. ومن بعد كناخذ واحد الكوردون وكنبدا ندير واحد التقيبه في هذاك العين ديال هاد الموتيف هذا اللي عندي باش تجي واضحه. داك العين كتجي هكذاك باينه. المهم صافي كنستمر يعني بهاد الطريقه هذه اللي قلت لكم، كنخدم ايتاب باغ ايتاب. يعني كنلصق هاد الصابلي اللي عندي كامل، ومن بعد عاد كندوز يعني الفينيسيون، ومن بعد كندوز باش نلصق هذاك العقيق هذاك، يعني باش هكذا ما نرهقش راسي وما تكونش عندي الخدمه ممله. ملي كتخدموا هكذا يعني كيكون عندكم الخدمه كتخدموا وانتم فرحانين وانتم ناشطين، بدون ما كتتعبوا بدون ما كيجيكم الارهاق. صافي كنستمر بهاد الطريقه هذه حتى كنكمل الكميه اللي عندي كلها ديال هاد الصابلي هذا. ومن بعد عاد كندوز باش كندهن هاد الصابلي هذا. كنحاول انني ندهن هاد الشكل هذا كامل، يعني ندهنو كله كاع في ديك البلاصه اللي غنزين فيها اولا غنوضع فيها دوك الوريدات كندهنها كلها. يعني كندهن الصابلي كامل ومن بعد عاد كندوز باش نبقى نزين وحده بوحده. وصافي ملي كنزينو كل وحده كنزينوها كنحطوها يعني في واحد البلاطو اولا واحد الصينيه باش هكذا يعني تكون عندنا الخدمه نقيه وتكون عندنا يعني الخدمه ماشي ممله. صافي انا غنكمل هذا الشكل هذا بنفس الطريقه ومن بعد غندوز معكم للشكل الثاني. بالنسبه للبنات لهذا الشكل هذا ديال هاد لابوسات هادي، فكنورق لاباطو شوكولا اللي عندي في اللون الازرق وكندير هكذا على هذا الشكل ديال الاشرطه. كيف ما كتشوفوا معايا كنحاول انني ندير اشرطه ما كيتعداش القياس ديالهم واحد 2 سنتيمتر بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. وكنبقى نقطع وكنوضع يعني هكا في واحد الجانب، ومن بعد كنغطيها بالفيلم اليمونتير وكنورق ايضا بنفس الطريقه العجينه البيضاء وكنوضعها حتى هي في واحد الجانب. يعني غنورق الكميه اللي غتكفيني كامله. كيف ما سبق ليا وقلت لكم كنخدم ايتاب باغ ايتاب، يعني ما كنخدمش كل حاجه بوحديتها، كندير الكميه اللي غتكفيني كامله ونحطها يعني قدامي، وديك الساعات كنبدا نلصق ونطبع ونحط عوده على جنب، ومن بعد عاد كنبدا نفيني. صافي كيف ما كتشوفوا معايا يعني الطريقه كيفاش كنخدم هذا الشكل هذا كنوضع يعني هكذا واحد الشريط فوق شريط. بالنسبه للطريقه بالضبط الا بغيتوا ترجعوا للفيديو اللي راني شاركت معكم فيه طريقتي في تحضير هذا الصابلي هذا ديال السبوع،
غنخلي لكم الرابط ديالها لتحت في صندوق الوصف الا بغيتو ترجعوا باش تشوفوا المراحل كلها. هنا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما كنطبع هذا الشكل هذا بداك المرشم هذاك، كندهن الصابلي ديالي بالناباج او بالجلوكوز، وكنلصق عليه لاباط او شوكولا اولا هذاك الشكل اللي طبعت بلاباط او شوكولا. هنا بالنسبه لهذا الشكل هذا فانا كندير النصف زرق والنصف في الابيض. الا بغيتو ديروا البوسات كامله زرقاء اولا كامله بيضاء فهذاك الشيء كيبقى اختيار لكم. انا هنا فضلت انني ندير النصف في الازرق والنصف في الابيض. كيف ما كتشوفوا يعني كنحاول انني ندير الاشرطه يكونوا واحد صغير على واحد باش يجيني الفوق، يعني كنديروا شويه عرض ولتحت رقيق باش يجيوني غير الرجيلات اللي في الابيض وهداك الطربوش ديال البوسات كيجيني كله في الازرق. صافي كنستمر بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل الكميه اللي عندي كلها واللي غتكفيني كلها لهاد الكميه اللي عندي ديال الصابلي. ومن بعد بالنسبه لهاد البقايا اللي كيبقاو فبالنسبه لي انا غندير واحد الوريضات في الرجيلات ديال البوسات غنديرهم بالازرق. هذوك البقايا اللي كيبقاو فانا كندير بهم دوك الوريضات، يعني ما كنعاودش نرجع نجمعهم باش هكذا ما نعاودوش نرجعوا نورقوا عاوتاني العجين من دابا وجديد هكذا، يعني الخدمه كتزيد تصعب علينا. فلهذا كنستغلوا غير هاد البقايا اللي كيبقاو لنا كنستغلوهم كنزينوا بهم. وبالنسبه لهادوك البقايا اللي كيبقاو لنا ديال العجينه ديال الشوكولاته فضروري ما كنجمعوهم ونحتفظوا بهم في البلاستيك اللي كيكون هكا يعني سلوفان اولا اي نوع ديال البلاستيك. المهم ما كنخليوهاش هكذاك للهواء لانها كتنشف. هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما كندير واحد الكميه كبيره ديال هاد الشكيلات هادو بلا باتو شوكولا، من بعد عاد كندوز للصق، يعني كندير الكميه اللي غنقدر نخدمها. ومن بعد عاد كندوز للصق كندهن الصابلي ديالي بالداباج او بالجلوكوز بطبيعه الحال. بالنسبه للنكهه فانا ما ضفت حتى شي نكهه، يعني خليتو هكذاك لان اصلا لاباطو شوكولا كتكون يعني كتكون فيها ديك النكهه ديالها والصابلي ديجا راه منكه، فما كان علاش غادي ندير واحد النكهه اخرى اللي غتغير لي يعني النكهه ديال هذا الصابلي هذا. المهم كنستمر بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا معايا حتى كنكمل الكميه اللي عندي كلها ديال الصابلي. ومن بعد عاوده بنفس الطريقه كنبدا ندهن هكذا البليصات اللي غنزين بهم، يعني غنزينهم بلاباط او شوكولا كندهنهم بالناباج او الجلوكوز. ومن بعد كنبدا نلصق في هاد لاباط وشوكولا، يعني كندير غير في الرجيلات كيف ما سبق ليا وقلت لكم غنزين غير الرجيلات هما اللي غنزينهم بهذا اللون هذا. صافي كنستمر بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا معايا حتى كنكمل يعني هاد المرحله هذه ديال تزيين هاد الرجيلات، يعني كنحاول انني نزين الرجيلات كلهم دقه واحده. وديك الساعات عاد كنبدا نضيف في العقيق. غادي هنا غادي نزين واحد التزيين يعني غير بسيط، غادي ندير العقيق غير في الرجيلات وفي الراس ديال هاد البوسات هذه. كيف ما كتشوفوا معايا كنحاول بحال نتقب دوك الرجيلات باش هكذا ملي ندير فيهم العقيق يثبت العقيق ما يبقاش يعني الا خلينا هكذاك يقدر ما يبقى لناش داك العقيق شاد في بلاصتو. بالنسبه للعقيق فممكن انكم ديروا شويه ديال الناباج والجليكوز كيف ما ممكن انكم تستغناو عليه، لان ملي كتكون لاباطو شوكولا باقا طريه فهي كتشد العقيق. انا غنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل الصابلي اللي عندي ومن بعد نتلاقى معكم. كان هذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالي كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما حطيتو هكذا استفتو في هذا البلاطو هذا. الشكل ديالو كيجي زوين وراقي وسهل في نفس الوقت، يعني ما فيهش فينيسيون بزاف. بالنسبه للبنات الثمن ديال هذا الصابلي هذا فانا كنحسبه ب 120 درهم، لان بصراحه يعني فيه الخدمه بزاف واخا ما فيش مكونات اللي هي كثيره ولكن فيه الخدمه بزاف بزاف. هنايا خرجت كيلو ونص من كل شكل كيف ما سبق لي وقلت لكم كانت عندي 3 كيلو ديال هاد الصابلي هذا. بالنسبه للعدد ديال الحبات فانا خرجت لي في كل كيلو 86 حبه ديال هاد الصابلي هذا. اما بالنسبه لهاد كيلو ونص من كل نوع فهي خرجت لي 130 حبه في كل نوع. هاد العجينه ديال 250 غرام عطاتني 260 حبه ديال الصابلي، يعني عطاتني 3 كيلو ديال هاد الصابلي هذا ديال الاسبوع. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ونتمنى انني نكون فدتكم ولو بالقليل. وغنخليكم دابا في امان الله وحفظه الى فيديو جاي ان شاء الله. وما تنساونيش بلي لايك ديالكم وبالتعليق الزوينه ديالكم اللي كتشجعني وكتحفزني انني نزيد نعطيكم اكثر واكثر.